حجر على عيني يمر بها الكرى، من بعد نازلة بعترة أحمد. شتى مصائبهم، شتى مصائبهم، فبين مكابدا سما ومنحورا وبين مصفدي سل كربلاء، يا كربلاء سل كربلاء، كم من حشا لمحمد نهبت بها، وكم استجذت من يدي وبها على صدر الحسين ترقرقت جثمان قدس بالسيوف مبددي، وعلي قدر من ذؤابة هاشم عبقت شمائله بطيب المحتدي، جمع الصفات الغور وهي تراث من كل غطريف وشهم أصيدي، في بأس حمزة في شجاعة حيدر مأجور بإبا الحسين، وفي مهابة أحمدي، وتراه في خلق وطيب خلائق وبليغ نطق كالنبي محمد، قلة يتهيد يا بدو أرسع دي لما عفاك أرد نظر الطولاك، وضمك ضمته وانظر بعيني مشيتك يا حلو لطوياي، لي عساه الموت قبلك يا ضيال، قالها مشيت قبايل وجهك ودعيني، وتزودي من لي قبل ما تفقدي، مهجة قلبك بعاية أدلا تترقبيني، عنك ترى ماشي ولا ارجع للصيا، صاحت يا عقل ثياب عرسك فصلتها، وكن خسرت حسبات
قلبي اللي حسبت وكل الأسف زفت زوايا أجاك ما شفتها مثلك ولد يا نور عيني ينوجد يا ابني عليك المصطفى يا خالع جماله واهب لك الكرار صلاة وفعا ومن الحسن عمك يا بايا أعد أهلين واله وقصر العمر من فاطمة والإبا من حسين.